بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. إخواني الطلبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أستسمح على الوقت، يعني على التأخر، كان عندي شي ظروف. إن شاء الله يعني اليوم نحاول نخدم معكم هذا الامتحان. هذا واحد الامتحان ديال الميكرو ايكونومي، اكزيرسيس عليه 12 نقطة. دونك 12 نقطة وفيه 6 لي كيسيون. دونك بإمكان أي واحد يعني يجيب هاد يعني 5 لي كيسيون ديالو. يعني دونك 12 نقطة، يعني بإمكان أي واحد، يعني غير بنادم يعاود التمارين. يعني تقريبا لي زيكزامان التمارين يعني ديما كيتعاودوا. دونك بروميير، هاد ليكزارسيس شنو قالوا لنا فيه؟ ان كونسوماتور دون الى فونكسيون دوتيليتي اكسبريمي. دونك هادي عطاونا فيه ليتيليتي. ها هي ليتيليتي ديال هاد التمرين، هي 3x زائد 3x y consomme deux biens x et y. يعني عندنا les biens deux biens x et y au prix respectif de P de x est égal à 3. ها هو P de x و P de y كيساوي لنا 9. pour il a un revenu de 90. donc le revenu كيساوي لنا هو 90. quelle est la combinaison, première question, c'est quelle est la combinaison optimale des biens x et y pour ce consommateur et quel est le niveau d'utilité. donc شنو هي يعني الكومبينيزون اوبتيمال ديال هاد لي بيان اكس اي، وشنو هو ايضا يعني النيفو ديال لوتيليتي. دونك نحسبوا لوتيليتي شحال كتساوي. هنا بالنسبه للامتحان يعني انا كتبتها هنا، غير نسيت يعني ما كتبتهاش يعني الاخر. دونك قالوا لنا لا ميثود دو سبستيتيوشن، يعني هاد لي كومبينيزون اوبتيمال غنخدموا بلا ميثود دو سبستيتيوشن. دونك هاد الميثود يعني هنا ما كيعطيكش يعني الحق انك تختار يعني لا ميثود باش تحسب. دونك هو راه اوبليغاتوار عليك انك تحسب يعني بلا ميثود دو سبستيتيوشن. دونك لا ميثود دو سبستيتيوشن ما طرقنا لهاش في الفيديو السابقه. دونك يعني الطريقه يعني التعامل مع هاد لا ميثود. دونك كوريجي l'examen. Première question. La méthode de substitution. شنو كتقول لنا هاد الميثود؟ هو انه اسيدي كيعطيك يعني دائما يعني بالطريقه المعتاده. دونك كنديرو هي ليتيليتي الفوق، هي الفونكسيون اوبجي. دونك هادي فونكسيون اوبجي. ليتيليتي شنو يعني شنو عطاونا في ليتيليتي؟ دونك هي 3x زائد 3x y. وهنا عندك عاوتاني هي الغوفوني. دونك هي 90 راه عطاوها لنا كيساوي لنا 3x زائد 9 y. هذا هو يعني الغوفوني. دونك الغوفوني هو 90، 3 هو بي دي x و 9 هو بي دي y. دونك يعني لا ميثود دو سبستيتيوشن يعني الطريقه يعني باش كنخدموها هي كنجيو كناخدو هذه اللي هي سو كونتران فونكسيون سو كونتران. دونك في هاد لا ميثود قلنا يعني 90 اللي هي هذه ديال لا فونكسيون سون كونتران، 90 كتساوي لنا هي 3x زائد 9 y. هذه يعني تكافي ان 9 y شحال كتساوي لنا. يعني نخليوها نردو هذه لهنا. دونك هي 90 ناقص كتهنا لنا بالزائده تولي ناقص 3x. دونك تكافي ان y كيساوي لنا هي 90 مقسومه على 9، يعني نقسموها هنا على 9 ونقسموها هنا على 9. دونك 90 على 9 ناقص 3 على 9x. دونك هنا شحال تعطينا؟ x كتساوي لنا هي هادي على هادي تعطينا هي ناقص 1 على 3x زائد 10. دونك هذه هي y. اللي كنلقاو y كنديروا لها لا رومبلاسون في لا فونكسيون اوبجي. دونك اون رومبلاس دون لا فونكسيون اوبجي. فين هي؟ دونك في هذه يعني في هذه. دونك l'utilité كتساوي لنا هي 3x زائد 3x عامل ل y، يعني هي ناقص 1 على 3x زائد 10. دونك هذه y عوضناها يعني بالقيمة ديالها اللي هي ناقص 1 على 3y. هنا l'utilité كتساوي لنا هي 3x زائد
هادي تمشي لنا دونك غتبقى لنا هي ناقص إكس كاري زائد 30 إكس. دونك هادي شحال تعطينا هي تكافئ أو إيتيغال هي 33 إكس ناقص إكس أو كاري. هادي بالنسبة للأوتيليتي. ملي كنلقاو هاد الأوتيليتي شنو كنديرو؟ عندنا دو ميثود أو دو كونديسيون. دونك خصهم يتحققو لنا. بروميير كونديسيون شنو كيقولنا انه لوتيليتي البريم ديالها كيساوي لنا زيرو. دونك البريم الاول ديال لوتيليتي او الديريفي الاول ديال لوتيليتي كيساوي لنا زيرو. والدوزيام كونديسيون شنو يعني باش تحقق لنا هادي انه يكون الاشتقاق يعني من الدرجة الثانية خصو يكون اصغر من صفر. دونك كنخدمو بهادي. دونك اليوتيليتي بريم ايتيغال زيرو تكافئ انه يعني نديرو الديريفي ديال هادي. دونك 33 اكس ناقص اكس كاري بريم شحال كتعطينا؟ دونك الاشتقاق ديال 33 ديال اكس الاشتقاق بدل هادشي بدلالة اكس. دونك الاشتقاق ديال 33 اكس هي 33 ناقص الاشتقاق ديال اكس كاري هي ناقص 2 اكس. دونك هذا كتهبط مضروبة في هادي ناقص 1 كتبقى لنا هي اكس أس 1. دونك هذا هو الاشتقاق يعني من الدرجة الأول. دونك هنا نديرو كيساوي صفر لأنه يعني هادي بروميير كونديسيون كيساوي لنا صفر. هنا غنقلبو على اكس. دونك اكس دونك 2 اكس كيساوي لنا هي 33. الوغ اكس كتساوي لنا هي 33 على 2 كتساوي لنا 16.5. هذا هو القيمة ديال اكس. دابا غنديرو لها يعني نعوضو في الايغريك باش نلقاو القيمة ديال ايغريك. اما بالنسبة لاكس حنا لقينا القيمة ديالو. دونك ايغريك كتساوي لنا ناقص 1 على 3 مضروبة في اكس اللي هي 16.5 زائد 10. دونك ايغريك كيساوي لنا ايغريك إلا حسبنا نلقاو يعني هو شحال نلقاو في اكس ايغريك كنلقاو فيه هي 4.5. دونك اكس هذا و ايغريك هذا. دونك لي كومبينيزون اوبتيمال هما هادو. دونك هي اكس تساوي 16.5 ايغريك تساوي لنا هي 4.5. لانديس ديال لوتيليتي انهم راه طلبوا منا يعني لانديس. دونك هما فين طلبوا لنا. دونك لو نيفو دو لوتيليتي. دونك نحسبوا النيفو ديال لوتيليتي. دونك لوتيليتي كيساوي لنا هي 3 اكس زائد 3 اكس ايغريك كتساوي لنا 3 مضروبة في اكس اللي هي 16.5 ها هي زائد 3 مضروبة في اكس اللي هي 16.5 مضروبة في 4.5. هادي يعني دونك تعطينا هي لوتيليتي كتساوي لنا. دونك الى حسبنا غنلقاو هي 272.25. هادي بالنسبة للوتيليتي الاولانية. هذا هو يعني كوريجي ديال الكيسيون الاول. دابا نحاولوا نخدموا الكيسيون الثاني. الكيسيون الثاني شنو كتقول لنا؟ دونك كالكولي لا نوفيل كومبينيزون اوبتيمال. يعني النوفيل كومبينيزون اوبتيمال x2 y2 si le prix de bien y يعني البري ديال البيان y باس من 3 à 6. شنو كتقول لنا؟ يعني في الاول كانت عندنا البري ديال x هو 3 دونك يولي لنا البي ديال x هو 6 يعني تحولنا من 3 ل 6. l'unité monétaire ندوزي لو نوفيل انديس دو لوتيليتي يعني نحسبوا. وهنا عاوتاني راه قالوا لنا يعني الطريقه يعني لا ميثود باش نخدموا. دونك اوتيليزي لا ميثود دو تي ام اس. يعني قالوا لنا خدموا لنا لا ميثود دو تي ام اس. قالنا لا ميثود تي ام اس. شنو كتقول لنا لا ميثود دو تي ام اس؟ دونك ا ليكيليبر عندنا l'utilité marginale يعني القاعدة l'utilité marginale ديال x sur l'utilité marginale ديال y كتساوي لنا هي بي د x
sur بي دو إيكغيك. شنو قلنا هذه هي لوتيليتي مارجينال بوندير اللي هي دوزيام لوا دو غوسن. دوزيام لوا دونك لوا دو غوسن، يعني هذه غير كملاحظة. دونك لوتيليتي مارجينال شحال كتساوي لنا؟ أنا بلوتيليتي بدلالات إكس، دونك الديريفي ديال إكس دونك 3 تعطينا هي 3 زائد 3 إيكغيك. علاش؟ حيت هنا دونك إكس تمشي هي 1، دونك 3 في 1 هي 3، وهذه هي 1، دونك 3 في 1 في إيكغيك، دونك كتبقى لنا هي 3 إيكغيك سور. بالنسبة للإيتيوتي مارجينال ديال إيكغيك دونك هذه تساوي لنا هي 0 زائد 3 إكس، دونك هنا 3 إكس. هذه بالنسبة ل 3 إكس دونك غتساوي لنا بي د إكس هو 6 و بي د إيكغيك هو 9، دونك لي كتساوي لنا هي 2/3. دونك هي 3 عامل ل1 زائد 3 عامل ل1 دونك هي 3 عامل غنعملو ب3 3 زائد إيكغيك سور 3 إكس، دونك 3 مع 3 تبقى لنا هي تساوي 2 على 3. دونك هادي شنو كتكافئ لنا؟ هو أننا نضربو هادي في هادي وهادي في هادي، دونك هي 3 عامل ل1 زائد إيكغيك كتساوي لنا 2 إكس. حنا يعني نقلبو على إكس، دونك إكس كتساوي لنا شحال؟ دونك نقسمو هنا على 2، دونك هي 3 عامل ل1 زائد إيكغيك سور 2. هادي بالنسبة لإكس. دونك حنا لقينا هنا إكس غنمشيو نعوضو في سو كونطران، دونك اون رومبلاس إكس دون لا فونكسيون دو سو كونطران. شنو كتقول لنا؟ هي فونكسيون ديال سو كونطران. أولا راه نسينا يعني مدرناش هنا لا ميثود ديال سميتو. دونك لوتيليتي دائما يعني غتحطو الفونكسيون أوبجي و الفونكسيون سو كونطران. دونك لوتيليتي هي دائما يعني هي نفس لوتيليتي زائد 3 إكس إيكغيك. وبالنسبة للسو كونطرانت شنو كانت عندنا؟ هي 90 كتغير 6 إكس زائد 9 إيكغيك. دونك هذه هي إير كتساوي لنا بي د إكس في إكس زائد بي د إيكغيك في إيكغيك، دونك هي هذه. دونك السو كونطرانت هي الثانية نجيو نعوضو فيها إكس، دونك غنلقاو هي 90 هانتوما هي 90 كتساوي لنا 6 عامل لإكس، دونك 90 كتساوي لنا هي 6 إكس زائد 9 إيكغيك ياك. دونك 90 كتساوي لنا 6 مضروبة إكس هي هادي هي 3 عامل ل1 زائد إيكغيك سور 2 زائد 9 إيكغيك. دونك هادي إلا جينا نحسبوها دونك هي 90 كتساوي لنا 6 في 3 هي 18 على 2، دونك 3 هادي تمشي لنا 2 هي 9 عامل، دونك هي دونك هادي هي 3 في 2 تمشي لنا مع 2 غتبقى لنا هنا 3 في 3 9 عامل ل1 زائد إيكغيك زائد 9 إيكغيك. دونك هادي شحال كتساوي لنا؟ دونك هي 90 كتساوي 9 زائد 9 إيكغيك زائد 9 إيكغيك. 90 أو كنحسبو هي 84. دونك هادي هي 90 غنردو هاد 9 لهنا، دونك كتولي لنا هي 4 هي 81
90 ناقص 9 هي 81 كتساوي لنا 9 إكغيك زائد 9 إكغيك. دونك هنا 90 ناقص 9 هي 81 كتساوي لنا 9 زائد 9 إكغيك دونك هي 18 إكغيك، تكافي أنه إكغيك كيساوي لنا نقسمو على 18 دونك هي 81 مقسومة على 18 إلا حسبتيها تلقى هي 4.5. دونك هذه هي ديال إكغيك، هذه بالنسبة لإكغيك 2 و إكس 2. دابا باش نلقاو يعني إكس 2 خصنا نعوضو يعني في هاد الحالة ديال في هادي، دونك باش نلقاو القيمة ديالو النيت. دونك إكس 2 تيكال هي 3 عامل لواحد زائد إكغيك مقسومة على 2 كتساوي لنا هي 3 عامل لواحد زائد 4.5 مقسومة على 2. دونك إلا جينا نلقى نحسبو هادي دونك هي 4.5 زائد 1 مضروبة في 3 5.5 مضروبة في 3 16 مقسومة على 2. دونك هي هادي كنلقاو شحال، دونك هي 8.25. دونك هي 8.25 إكس 2 إكس 2 إيتيكال 8.25 القيمة ديال إكس 2. دونك هادي غنحسبو لانديس ديال لوتيليتي. دونك لوتيليتي تيكال هي 3 إكس زائد 3 إكس إكغيك تساوي لنا 3 مضروبة في إكس شحال هي 8.25 زائد هانتوما 3 مضروبة في 8.25 ديال إكس زائد 3 في 8.25 مضروبة في إكغيك شحال كيساوي لنا إكغيك. لقينا القيمة ديالو دونك هي 4.5. هادي إلا جينا نحسبوها اللي هي لوتيليتي utilité 2 دونك ديال لانديس لوتيليتي الثانية غنلقاوها هي 136.13. دونك هي 136.13. دونك هي 3 مضروبة في 8.25 دونك زائد 3 مضروبة في 8.25 مضروبة في 4.5 اوكي 136.13 هي هادي. دونك هذا هو الكيسيون الثاني. فيما يخص الكيسيون الثالثة on récapitule les situations S1 et S2 correspondant respectivement aux questions 1 et 2 ci-dessus ce que remarquer veut. دونك بحال قالك جمع لنا هاد يعني هاد لي كومبينيزون لي زانديس اللي حسبتي في الكيسيون الاول والكيسيون الثاني يعني درنا واحد الغومارك. دونك ها هو الكيسيون 3 دونك تصاوب واحد الجدول. دونك هنا لي سيتوياسيون هنا سيتوياسيون هنا بالنسبه لبي دي اكس بي دي اكغيك وهنا اكس اكغيك او ار لوتيليتي. دونك لي سيتوياسيون واحد دونك لقينا بي دي اكس هو 3 بي دي اكغيك هو 9 16.5 اللي لقينا يعني في اكس و اكغيك لقينا فيه هي 4.5. دونك ها هما شحال لقينا دونك ها 16.5 في لوتيليتي الاول و 4.5 ها هما. دونك و ار كان عندنا هو 90 فهو هنا و لوتيليتي حسبناها هي 272.25. دونك 272 بالنسبة ل S2 أو سيتوياسيون الثانية دونك هي 4.5 إكغيك ها هي. بعد هذا كان عندنا هو 6 وهذا 9 بالنسبة لبي دي إكس وبي دي إكغيك. إكس لقينا فيها إكغيك لقينا فيها هي 4.5 بالنسبة لإكس لقينا 8.25 إير كانت هي 90 لوتيليتي حسبناها هي 136.13. دونك هذا بالنسبة للسؤال 3. فيما يخص question 4 à quel revenu peut-on maintenir le niveau d'utilité. utilité واحد كتساوي 272.25 avec P de x و P de y que constater veut. دونك هنا كذلك بحال كيعطينا نحسبوا situation 0 اللي هي intermédiaire. دونك لا ميثود باش نحسبوا هي لا ميثود دو لاغرانج. ميثود دو لاغرانج شنو كتقول لنا
دونك كيسيون 4. بالنسبة لكيسيون 4 شنو عندنا؟ دونك شنو قالنا بعدا في كيسيون اكي الغوفوني. دونك الغوفوني هنا في هاد الحالة يعني مجهول، خصنا نقلبو عليه. يعني الغوفوني علاه ما كنقلبو. دونك بما انه مجهول يعني نكتبوه الفوق. الغوفوني كيساوي لنا هي 6 اكس زائد 9 ايكغيك. وبالنسبة ليوتيليتي عطاوها لنا دونك هي دونك هي 272.75. دونك 272.25 كتساوي لنا هي 3 اكس زائد 3 اكس ايكغيك. دونك هذه هي الفونكسيون، هذه اوبجي وهذه سو كونتران. دونك لا ميثود دو غرانج شنو كتقولنا؟ دونك هي إل كتساوي لنا فونكسيون اوبجي، يعني خدمناها يعني في التمرين اللي قبل، فونكسيون اوبجي زائد فونكسيون زائد لامدا فونكسيون سو كونتران. دونك فونكسيون سو كونتران نجيو نعوضو بالأوبجي يعني القيمة ديالها. دونك هي إغ نلقاوها هي إغ ناقص 6 إكس ناقص 9 إيكغيك. وبالنسبة لهادي دونك زائد لا هادي غنعوضو غير بستة إكس إيكغيك. دونك 6 إكس إيكغيك. دونك هنا زائد الفونكسيون دونك هي 272.25 ناقص 3 إكس ناقص 3 إكس إيكغيك. هذه بالنسبة لهادي دونك شحال كتساوينا؟ هي 6 إكس زائد 9 إيكغيك زائد 272.25. دونك كنشرو لامدا ناقص 3 لامدا إكس ناقص 3 إكس إيكغيك لامدا، هذه كتساوي لنا صفر. دونك الديريفي الأول يعني ديال إكس شحال كيساوي لنا؟ دونك هذا الديريفي ديال هذا هو 6. هذا ما فيش إيكغيك، هذا ما فيش إكس، هذا ما فيش إكس، هذا يعطينا هي ناقص 3 لامدا، وهذا كذلك يعني ناقص. دونك هي ناقص 3 إيكغيك لامدا كتساوي لنا صفر، ونكتبو عليها هي 1. دونك الديريفي بدلالة إكس. أما بالحالة الثانية ديال الديريفي ديال إيكغيك بالنسبة للبريم ديال إيكغيك كيساوي لنا دونك هو 9 هادي ما فيهاش وهادي ما فيهاش إيكغيك. دونك هادي دونك 9 ناقص 3 إكس لامدا كتساوي لنا صفر. هذه الحالة الثانية. آخر وحدة هي الديريفي ديال لامدا شحال كيساوي لنا؟ هادي ما فيهاش وهادي كذلك، نجيبو هادي دونك هي 272.25 ناقص 3 إكس ناقص 3 إكس إيكغيك كتساوي لنا 0. دونك هادي سيتياسيون 3 يعني الحالة الثالثة. دونك باش يعني نخدمو بها دونك نخدمو بواحد الطريقة اللي هي 1/2. شنو كتكافئ لنا أو شحال كتساوي لنا؟ دونك نديرو كتساوي هادي يعني هادي على هادي، فهمتي؟ دونك هادي على هادي. إلا جينا نخرجو هادي نردو هادي لهيه، دونك هي 6 على 9. احنا نكتبوها كاملة 6 ناقص 3 لامدا ناقص 3 إيكغيك لامدا، هادي كتساوي صفر. وهادي 9 ناقص 3 إكس لامدا كتساوي لنا حتى هي صفر. دونك شنو درنا هنا في هاد الحالة؟ دونك هادي ردينا هادو لهيه. دونك 6 على 9 كيساوي لنا إلا رجعنا هادو لهيه غتولي لنا زائد. دونك 3 لامدا زائد 3 إيكغيك لامدا مقسومة على 3 إكس لامدا، هادي رديناها لهيه. 6 على 9 شحال كتعطينا؟ دونك هي 3 على 2. دونك 6 دونك هي 3 على هي 2 على 3 كيساوي لنا 2 على 3 كيساوي لنا نعملوه 3 لامدا. دونك 3 لامدا عامل لي 1 زائد 3.
إيكغيك 3 إكس لامدا. دونك عملنا بهادي تبقى لنا هنا واحد، وزائد هادي مع هادي تبقى لنا إيكغيك. دونك هاهي 3 إيكغيك، 3 لامدا تبقى لنا إيكغيك. هنا ماشي 3 تبقى لنا غير إيكغيك. دونك هي هادي غتمشي لنا مع 3 لامدا وتبقى لنا هنا إكس. دونك هي تعطينا هي جوج على 3 كتساوي لنا واحد زائد إيكغيك سور إكس. دونك جداء الطرفين في جداء الوسطين، هادي في هادي هي 3 عامل لواحد زائد إيكغيك كتساوي لنا جوج إكس. غنخرجو في هاد الحالة نحاولو نخرجو إكس. دونك إكس كيساوي لنا هو 3 عامل لواحد زائد إيكغيك سور جوج. دونك هنا نقسمو على جوج نقسمو هنا على جوج. اللي كنلقاو يعني هادي اللي هي الثانية اللي كنلقاو هنا إكس غنمشيو نعوضو يعني في الحالة الثالثة. دونك هادي نعوضو في الحالة الثالثة. دونك إلا عوضنا في الحالة الثالثة شحال غنلقاو؟ دونك الحالة الثالثة شنو كتكون؟ شنو عندنا بعدا؟ دونك هي 272.25 ناقص 3 إكس ناقص 3 إكس إيكغيك كتساوي لنا زيرو ياك. دونك 272.25 ناقص 3 شنو لقينا هنا إكس. دونك نعوضوها بالقيمة ديالها ناقص 3 عامل لواحد زائد إيكغيك على جوج. دونك هادي وغنزيدو لهاد الطرف. دونك ناقص ها 3 ها إكس. دونك نعوضوها بالقيمة ديالها هي 3 عامل لواحد زائد إيكغيك على جوج فوا إيكغيك كيساوي لنا زيرو. إيكغيك كنحطوها إلا جينا نحسبو هي 272.25 ناقص دونك تناقص في هادي دونك تعطينا هي ناقص 9 عامل لواحد زائد إيكغيك على جوج ناقص كذلك هادي نضربو في هادي دونك كتولي لنا هي ناقص 9 عامل لواحد زائد إيكغيك سور جوج مضروبة في إيكغيك تساوي لنا زيرو. نحاولو ننشرو دونك 272.25 ناقص 9 ناقص دونك كنشرو نسابهم مزيان. هنا راه ناقص 9 على 9 هاد ناقص ديال 9 دونك ناقص 9 ناقص 9 إيكغيك دونك كيتنشر ناقص 9 إيكغيك سور جوج ناقص هنا كذلك ننشرو ناقص 9 ناقص 9 إيكغيك ناقص 9 إيكغيك أو كاري. دونك شحال من واحد يقول لي يعني منين جبنا هادي دونك هادي تقريبا بحال الا قلتي هي 9 إيكغيك عامل لواحد زائد إيكغيك. دونك الا جينا نشرو هادي في هادي هي ناقص 9 إيكغيك ناقص 9 إيكغيك أو كاري. من هنا جبناها دونك راه مضروبة هادي راه مضروبة دونك هادي كتساوي لنا صفر. غنردو هادي للطرف الآخر. دونك هادي 272.25 موجبة نخليوها هنا ونردو هادشي كامل لهيه دونك كتولي لنا هي 9 زائد 9 إيكغيك سور جوج زائد 9 إيكغيك زائد 9 إيكغيك أو كاري سور جوج. دونك 272.25 تساوي لنا نوحدو المقام دونك هو جوج 9 زائد 9 إيكغيك 9 إيكغيك زائد 9 إيكغيك هو 18 إيكغيك زائد 9 إيكغيك أو كاري هذا أو كاري. دونك هذا مضروبة في هذا يعني جداء الطرفين في جداء الوسطين. دونك هذا دونك على واحد دونك نضربو هذا في واحد وهذا في جوج. هذا مضروبة في جوج تعطينا هي 544.5 كيساوي لنا هي 9 إيكغيك أو كاري زائد 18 إيكغيك زائد 9. ما درنا والو من غير اننا يعني قلبنا لهم بلايص يعني الجمع ما عندناش مشكل. دونك هادي نفترضوها كتساوي لنا صفر. دونك 9 إيكغيك أو كاري زائد 18 إيكغيك زائد 9 كيساوي لنا صفر. هادي راه معادلة من الدرجة الثانية دونك نحسبو لها نحسبو يعني
هاديك يعني كتعطينا هي بي أو كاري ناقص 4 أس. إلا جينا نعوضو يعني بتمنطاش أو كاري ناقص 4 مضروبة في أ اللي هو 9 مضروبة في سي اللي هو 9. دونك دلتا غادي نلقاوها كتساوي لنا هي 324 زائد، دونك لا صوم ديال هادشي عطينا هو 1900 19602 دونك الجذر ديال تيتا والجذر ديال هادي كيعطينا دونك الجذر 19602 كيساوي لنا هي 140. دونك عندنا جوج حلول، دونك عندنا إيكغيك واحد وعندنا إيكغيك جوج. إيكغيك واحد اللي هو ناقص بي جذر دلتا سور جوج أ كيساوي لنا دونك هو ناقص بي اللي هو ناقص 18 زائد 140 سور جوج في 9. دونك هذا إلا حسبتو غادي تلقاو 6.78. وبالنسبة لإكغيك جوج كيساوي لنا هي ناقص بي ناقص جذر دلتا على جوج أ، دونك هي ناقص 18 ناقص 140 سور جوج في 9. دونك هذا غنلقاوه ناقص 8.78. وهذا دونك غتقولوا لي يعني باش نخدمو يعني واش هاد إيكغيك ولا هاد إيكغيك. غادي نخدمو بهذا علاش؟ لأن هذا بوزيتيف وهذا نيجاتيف، ودائما يعني توجور كنلقاو يعني لا كونتيتي أو لا كونتيتي ديال واحد لو بيان كتكون بوزيتيف، دونك كنخدمو بهذا. دونك هذا غيتحيد. الوغ شنو غنستخلصو من هادشي؟ إيكغيك كيساوي لنا هي 6.78 هادي بالنسبة لإيكغيك. دابا ملي كنلقاو إيكغيك غادي نحسبو إكس. دونك هي إكس شحال غتعطينا؟ دونك إكس كتساوي لنا هي 3 عامل هي 1 زائد إيكغيك اللي هي 1 زائد 6.78 سور جوج كتساوي لنا إكس كتساوي إكس غادي نلقاوها إلا حسبناها دونك هي 11.67. هذه هي إكس انترميديان، دونك هي زيرو. ومورا هادشي غادي نجيو نحسبو إيكغيك، لا ماشي إيكغيك وإنما إر يعني الغوفوني. يعني الغوفوني كيساوي لنا هانتوما فين هي. دونك الغوفوني شحال كيساوي لنا هي 6 إكس زائد 9 إيكغيك. ملي نجيو نعوضو دونك إيكغيك كيساوي 6 إكس زائد 9 إيكغيك. دونك الغوفوني كيساوي لنا هو 6 مضروبة في 11 إكس اللي هو 11.67 زائد 9 مضروبة في إيكغيك اللي هو 6.78. دونك الغوفوني كيساوي لنا سيدي هو شحال كيساوي لنا؟ دونك هي 131 ياك غير زيرو. دونك هذا بالنسبة للسؤال الثالث. هذا بالسؤال الرابع عفوا. السؤال 5 calcule les effets de substitution et les effets de revenu et les effets total. هادو راه ديجا يعني خدمناهم في واحد التمرين. دونك الجدول ديالنا كيكون على هذا الشكل. دونك هنا شنو كنديرو هي اكس زيرو. دونك هنا البيان فيت دو سبستيتيسيون لو فيت دو ريفوني لو فيت توتال. دونك هادي كنديرو هي من سيتياسيون واحد لسيتياسيون زيرو. ملي كنجيو بالنسبة لإكس كنديرو هي إكس ديال هذا إكس زيرو ديال هذا ناقص إكس واحد. دونك يعني باش نكونو يعني باش ما ندوخوش دونك كنحطو هاد الجدول بيناتنا قدامنا. دونك سيتياسيون واحد سيتياسيون زيرو سيتياسيون جوج هادي كتسمى انترميديير هادي فينال هادي بحال قلتي سيتياسيون يعني عادية يعني الأولى. دونك بي دي إكس بي دي إكغيك إكس إكغيك غوفوني
يعني كنحطوها هنا. دونك إكس زيرو ناقص إكس واحد، إكس زيرو هو هذا 11 ناقص، دونك هي 11.67 ناقص 16.5، دونك تساوي لنا شحال كتساوي. دونك هي هادي. دونك عندنا دائما إكس و إيكغيك البيان. هادي نديرو هي إكس زيرو ناقص إكس واحد، إكس زيرو ناقص إكس واحد، ها إكس زيرو و ها إكس واحد، إكس زيرو إكس واحد. دونك 11.67 ناقص 16 تعطينا هي ناقص 4.83. بالنسبة لإكس جوج ناقص إكس زيرو، إكس جوج ها هو ناقص إكس زيرو، دونك هي 8.25 ناقص 11.67. دونك شحال تعطينا؟ هي ناقص 3.42. دونك هذه يعني كتبقى يعني علاقة. دونك هي إكس جوج ناقص إكس واحد، إكس جوج كذلك هي 8.25 ناقص إكس واحد، دونك إكس واحد هي 16.5، دونك هي 16.5 تعطينا هي ناقص 8.25. وهنا كذلك بالنسبة لإيكغيك عاوتاني كنديرو ديال إيكغيك. دونك هنا كنهضرو على إكس وهنا كنهضرو على إيكغيك. دونك هنا في هاد الخانات يعني كنخدمو بإيكغيك وهنا بإكس. علاش؟ هنا عندنا البيان إكس وهنا البيان إيكغيك. دونك إيكغيك زيرو ناقص إيكغيك واحد، 6.78 ناقص 4.5 كتعطينا هي 2.28. إكريك جوج ناقص إكريك جوج ناقص إكريك زيرو، ها إكريك جوج هي 4.5 ناقص إكريك زيرو هي 78. 6.78 كتعطينا ناقص 2.28. بالنسبة لإكريك جوج ناقص إكريك واحد، دونك هي دائما يعني كنبداو من إكريك جوج ناقص إكريك واحد. إكريك جوج هو 4.5 وهذا إكريك واحد هو 4.5، دونك كيساوي لنا هو صفر. دونك 4.5 ناقص 4.5 هو صفر. دونك غنكونو سالينا يعني الامتحان ديالنا جو في توتال. دونك هذا هو آخر سؤال. هذا بالنسبة للتمرين ديال الكونسوماتور. دونك عليه 12 نقطة، يعني بإمكان أي واحد يجيبو. دونك يعني بنادم يركز وبالتوفيق والله يسهل الأمور، والسلام عليكم ورحمة الله.